كما تشوفوا الآن هذا واحد اللص في مدينة أفورار، بالضبط في حي اللوز. تيحاول الآن يشوف في الطوموبيل واش كاين ما يشفر. بالنسبة للإخوان إلا كان تيعرفوا شي واحد يرد البال، لأن البارح اللي هو 9 شهر 11 2016 تسرقوا تقريبا واحد 4 ديال السيارات في حي اللوز. وهذا هو اللص كما تتشوفوه خدام تي يشوف واش كاين ما يتشفر. وبالنسبة للساعة كما تتشوفوا فهي 2:57 تاع الصباح. من بعد ما بان ليه والو، هو تيقلب تيشوف واش كاين ما يتشفر، تيعطب في عباد الله مسخوط الوالدين. كما تتشوفوه ها هو. وانا تنتمنى من كلشي يبارطاجي هذا الفيديو هذا بالناس ديال افورار بالضبط، لان هذا الشفار هذا راه تعدى بزاف على الناس هادو اللي دا ليهم. mais الحمد لله حنا ما دا والو، لان الاخ تبارك الله عليه تيخوي الطوموبيل قبل ما يخليها على برا. ولكن انا باغي نشوهو ونبين الحقيقة ديالو، ولكن dommage جا في الليل. ها هو هذا بالنسبة للناس اللي تشفروا مساكن، هذا هو الشفار، ها هو.